الله وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد فاطر وفاتي وصله وقال صلى الله عليه وسلم لا ينبغي لكم فيه من وقت وانهم غير ان الله وجع الحق على لسان عمر لكل نبي نسيب الله وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد فاطر وفاتي وصله وقال صلى الله عليه وسلم لا ينبغي لكم فيه من وقت وانهم غير ان الله وجع الحق على لسان عمر لكل نبي نسيب